الله وبركاته. دلوقتي معانا موتوسيكل داوي سيكتي. المكنه دلوقتي اتعمل لها جهاز خلاها يشتغل موفر للوقود. نسبه التوفير بتاعته بتبتدي من 50% لغايه 90%. وده الحنفيه اللي هي مقفول عليها، يعني يا دوبك اول فتحه للحنفيه تشتغل به سرعه واداء، وفي نفس الوقت نفس الامكانيات بتاعتها. ودلوقتي هنوريكم المكنه مدورها. مفيش فرق بين الجهاز وبين البنزين، يعني الاثنين واحد، بس ده